السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا سو بارتي بتيتي بي، غادي نشوفوا فيها لي بروبريتي دو موديل. غادي نديروا هاد لي بروبريتي هادو، ومن بعد غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم في لا سيزيام بارتي اللي هي لا فورم تريغونومتريك دان نومبر كومبلكس. وفي لا فيديو اللي فات راه شفت معكم لا ديفينيسيون تاع لو موديل، وشفت معكم هاد لابليكاسيون اللي في الاخر تاع لا فيديو. نحاول ندير معكم هاد لي بروبريتي بزاف. دونك في لي بروبريتي شنو عطاونا تما؟ عطاونا سوا زد اي زد بريم دو نومبر كومبلكس. قالوا لنا اون لي بروبريتي سويفونت. لا بروميير بروبريتي شناهي؟ هي بان لو موديل دو زد راه غادي يكون بوزيتيف. علاش؟ لان لو موديل في الحقيقه راه هو كيمثل لانتربريتاسيون تاعو راه عباره عن ديستونس، دونك راه نورمالمون غيكون بوزيتيف. ولا بار ديفينيسيون حيت لو موديل تاع زد راه كيساوي الراسين كاري، وحنا كنعرفوا بان لا فونكسيون الراسين كاري ها هي فونكسيون بوزيتيف. مزيان، باش نقولوا لنا عاوتاني تما لو موديل تاع لا بارتي ريال غادي يكون ديما انفيريور من لو موديل دو زد اي لا بارتي ايماجينير. هادي علاش؟ بالنسبه لهاد لا بروبريتي هادي لو موديل تاع لو ريال دو زد انفيريور. الا فهمتو تاع لو ريال غادي تفهموا تاع لا بارتي ايماجينير. دونك اول حاجه شنو عندنا؟ قلنا لو موديل دو زد شنو كيساوي هي الراسين كاري تاع لا بارتي ريال دو زد او كاري بلس شنو بلس لا بارتي ايماجينير دو زد او كاري. مزيان. قلنا شوفوا معايا هادي لا بارتي ريال دو زد او كاري راه ديما غادي تكون انفيريور مناش من لا بارتي ريال او كاري دو زد بلس لا بارتي ايماجينير. علاش؟ لان هاد ايماجينير او زد او كاري ديما غادي يكون بوزيتيف. دونك الا زدنا هنا غادي تولي هاد الكونتيتي هادي غادي تولي سوبيريور ايكال من هادي. مزيان. الور دوكا شنو غندير باش نلقى هنا لو موديل تاع زد؟ غادي ندخل هنا الراسين كاري وهنا الراسين كاري. ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون راسين كاري هادو راه بجوجهم بوزيتيف، دونك ما غاديش نغير. علاش؟ لان فونكسيون راسين كاري راها كرواسونت. الور شنو غندخل هنا الراسين كاري وندخل الراسين كاري. الو هادي شنو هي؟ هادي بويسكو هنايا عندي الريال دو زد راه ريال ياك. دوك هادي شحال غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي لا فالور ابسولو تاع الريال دو زد. وهادي شنو هي؟ هادي راه هو لو موديل تاع زد. مزيان، نتمنى هادشي يكون مفهوم واضح. وبالنسبه لابارتي ايماجينير غير هنايا غدير هنا لابارتي غير ما دير هنا لابارتي ريال غدير هنا لابارتي ايماجينير وغتخلي هادشي كيما هو غتخرج لك هنا لابارتي ايماجينير. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا بروبريتي تاني شنو قالوا لنا تما؟ بان لو موديل دو زد ايكال زيرو. لو موديل دو زد ايكال زيرو. اش كيعني هادي؟ كتعني بان زد ايكال زيرو. هادي علاش؟ لان شنو هو لو موديل تاع زد؟ هي اكس او كاري اللي هي راسين كاري تاع اكس او كاري بلس غير او كاري ايكال زيرو. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس او كاري بلس يكراك او كاري ايكال زيرو. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ايكال زيرو اي ايكغيك ايكال زيرو. دوك اش كيعني؟ اش كيعني بان زد ايكال زيرو بلس اي زيرو. من اخر زد ايكال زيرو. اش كنقصد هنا باكس ويكراك؟ اكس هي لابارتي ريال ويكراك هي لابارتي ايماجينير. مزيان. بالنسبه لا بروبريتي اللي قدام شنو قالوا لنا؟ بان لو موديل تاع زد موان زد بريم ايكال زيرو. اش كيعني هادشي؟ غادي نمشي نطبق هادي لو موديل تاع شي حاجه ايكال زيرو. اش كيعني؟ بان ديك الحاجه ايكال زيرو. دونك زد موان زد بريم ايكال زيرو. غادي نلقاو بان زد ايكال زد بريم. نتمنى هادشي يكون مفهوم واضح. بالنسبه لا بروبريتي الاخرى قالوا لنا تما بان لو موديل دو زد فوا زد بريم يتيكال لو موديل دو زد فوا لو موديل دو زد بريم. بالنسبه لا كاتريام بروبريتي قالوا لنا بان بور تو زد ابارتيان للسي لو موديل دو زد
راه ايتيغال لو موديل تاع لو كونجوغي دو زد ايتيغال لو موديل تاع موان زد ايتيغال لو كونجوغي ايتيغال لو موديل تاع موا لو كونجوغي تاع زد. هادشو كاملين هادو كاملين هاد لي نومبر هادو لو موديل تاعهم راه كيبقى تساوي. وبالنسبه لا ديرني بروبريتي شنو قال لنا؟ سي زد ديفيرون دو زيرو، علاش؟ لان حطينا هنا زد في الدينوميناتور دونك خص يكون زد ديفيرون دو زيرو. اي ان بارتي زد قالوا لنا بان لو موديل تاع زد بريم على زد ايتيغال لو موديل تاع زد على لو موديل تاع زد، لو موديل تاع زد بريم على لو موديل تاع زد. وقالوا لنا هنايا بان لو موديل تاع زد على بيسونس 1 راه ايتيغال لو موديل تاع زد على بيسونس ان. هنا الا كانت ان لداخل تقدر تخرج لبرا. مزيان، نحاول نبدا معكم دابا في لابليكاسيون. Donc l'application fait 3 تاع les questions. نبداو بلا première question. قالوا لنا déterminer le module de chaque des nombres complexes suivants. نبداو ب A. Donc on a A est égal à شنو؟ est égal 2 moins 3i. Le facteur تاع شنو؟ تاع moins 1 plus 5 5. مزيان. Alors لو موديل دو A est égal à شنو؟ لو موديل تاع هذا البرودوي هذا. دونك هو لو موديل نمشي نعوض A. مزيان. دابري هاد لا بروبريتي هادي، لا بروبريتي الثالثه عندنا لو موديل تاع البرودوي كيساوي البرودوي تاع لي موديل. دونك غندير هنا لو موديل تاع 2 moins 3i fois le module تاع moins 1 plus 5i. لو موديل تاع هاد لو نومبر صافي شنو عرفنا لا فورم الجبريك تاعو، غادي نابليكي لا ديفينيسيون. دونك لو موديل تاع زد شحال كيساوي؟ هي الراسين كاري تاع لا بارتي ريال او كاري. لا بارتي ريال في هاد الحاله هي 2 غندير او كاري بلس لا بارتي ايماجينير اللي هي في هاد الحاله موان 3 لو تو او كاري فوا لو موديل تاع هذا بار ديفينيسيون هي موان 1 او كاري بلس 5 او كاري. دونك هنا غتعطينا 4 بلس 9 فوا لو موديل فوا هادشي غيعطينا هنا 1 بلس 25. نقدر نزيد نسامبليفي هادشي. هاد 26 راه هي 13 فوا 2. مزيان. هنايا عندي الحق نفرق، غتعطيني هي الراسين تاع 13 فوا الراسين دو 2. الراسين تاع 13 فوا الراسين تاع 13 راه هي الراسين تاع 13 او كاري فوا الراسين دو 2. وهادي غتعطينا غيمشي او كاري غتبقى لنا 13 هنا. نتمنى شي يكون واضح ونفهم. نرجع معكم لابليكاسيون نشوفو بي. عندنا بي شنو كيساوي؟ هي 4 موان 3 اي على 4 بلس 3 اي. الوغ لو موديل دو بي غيكون كيساوي هو لو موديل تاع 4 خ مزيان. شنو كتقول لنا هاد لا بروبريتي هادي؟ بان لو موديل تاع ان كومبلكس على واحد الكومبلكس اخر كيساوي اش كندير؟ كنفرق لو موديل. دونك هادشي اللي غندير هنا. مزيان. هنا ما غاديش نمشي ندير راسين كاري وداكشي. شتي هاد لو موديل هادو راه غيكونوا متساويين. هنا تبعوا معايا لو موديل تاع 4 موان 3 اي. شوفوا معايا هاد لا بروبريتي اش كتقول لي؟ بان لو موديل تاع زد راه كيساوي لو موديل تاع لو كونجوغي تاع زد. دوك عندي الحق ندير بحال هكا. دابا نورمالمون هادشي خصني ندير شحال كيساوي نيشان، غير هنا بغيت نقول لكم شنو غندير هنا.
هادشي صحيح ياك. عندي لو موديل تاع زد كيساوي لو موديل تاع زد بار. مزيان. شنو هو لو موديل تاع شنو هو لو كونجوغي ودي تاع هذا؟ لو كونجوغي تاع هذا راه هو 4 بلس 3 اي. دوك اش كتلاحظوا؟ هادو راه متساويين. دوك غنختزل. دوك شحال بقى لنا؟ بقى لنا 1. وغندير هنا ماشي اوننا، غندير هنا كار ولا بويسكو. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. هذا راه هو لو كونجوغي تاع هذا، وهذا راه هو لو كونجوغي تاع هذا. دونك لو موديل تاعهم غيكونوا متساويين، دونك دي غيكون هو واحد. نمشي معكم للسي. عندنا السي هو 1/2 موان اي الراسين تاع 3 sur 2 لو تو بيسونس 2022. Alors, le module du C est égal donc اش غندير هنايا؟ غادي نمشي نابليكي هاد لا بروبريتي هادي. لو موديل تاع زد على بيسونس ان كيساوي لو موديل تاع زد على بيسونس ان. من اخر ديك الان غتخرج دابا عندي الان هنا في هاد الحاله هي 2022. دونك عطاتينا هي لو موديل تاع 1 sur 2 ولا 1/2 موان اي الراسين تاع 3 sur 2 لو تو على بيسونس. شوف هاد الان هذا دابا عندي الان هي هاد العدد هذا غيخرج لبرا. مزيان. شنو هو لو موديل تاع هذا؟ هو الراسين كاري بار ديفينيسيون هي لا بارتي غيال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير. لا بارتي ايماجينير نقدر ندير لا بارتي ايماجينير هي الموا ياك، ولكن مع او كاري نقدر نحيد ديك الموا. علاش؟ لان ديك او كاري هذيك الموا غطير مع او كاري. دوك نقدر ندير هنا الراسين تاع 3 sur 2 دير موا ولا راه بحال بحال. وما تنساوش هادشي كامل على بيسونس 2022. مزيان. ندوز دابا الكالكول. دونك هي الراسين كاري هنا غتعطينا 1 sur 4 بلس 3 sur 4. وما تنساوش لو تو على بيسونس 2022. هنا غتعطينا هي الراسين. عندي هنا الدينوميناتور كومان، دونك غتعطينا 1 بلس 3 اللي هي 4 sur 4. وما تنساوش على بيسونس 2022. الكات على هاد 4 على 4 غتعطينا 1 الراسين دو 1 هي من اخر غتعطينا 1 على بيسونس 2022 اللي هي 1. دونك لو موديل دو سي ايكال 1. مزيان. ندوز معاكم دابا للدي. عندنا الدي في هاد الحالة هي الراسين تاع 2 موان الراسين 2. هادي هي لا بارتي ريال بلس اي، ولا بارتي ايماجينير هي هادي الراسين كاري تاع 2 بلس الراسين كاري دو 2. هادشي كامل لو تو لا بيسونس 16. alors لو موديل دو تي ايتيكال. دوك هنايا غندير لو موديل تاع هادشي لا بيسونس 16 ومن بعد ديك 16 غتخرج لبرا. دوك غندوز نيشان. عطاتينا هي لو موديل تاع 2 موان لو تو على بيسونس 16 ياك. طبقت نفس البروبريتي غير هنا عندي هنا شوفوا ديك 16 اللي كانت لداخله خرجت لبرا. هنا خرجت لبرا نيشان. مزيان. دابا غندوزو سميتو لو موديل تاع هذا. لو موديل تاع هذا هو الراسين كاري تاع لا بارتي ريال او كاري. هذه هي لا بارتي ريال غندير لها او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. لا بارتي ايماجينير هي هاد. ما تنساوش عافاكم لي تو او كار. وعاد غندير على بيسونس ما تنساوش ديك 6. مزيان. دوك عطاتنا هي الراسين كاري. باش نديفلوبي الكالكول عا بشويه. دوك هنايا هاد او كاري مع هاد دو غطير غتبقى لنا 2 موان راسين 2 بلس، وهنا عاوتاني هاد الراسين كاري مع او كاري غيمشي غتبقى لنا 2 بلس الراسين دو 2. وما تنساوش لو تو على بيسونس 6. ناخد ورقه جديده ونكمل الكالكول.
دونك هنا الراسين دو دو الموان راسين دو دو مع راسين دو غتمشي غتبقى لنا هنا 4 ولكن ما تنساوش لو تو لا بيسونس 6 الراسين دو 4 هي 2 دونك غتعطينا 2 لا بيسونس 6 اللي يمكن 64 2 على بيسونس نزل الكالكول 2 على بيسونس 16 هي يمكن هادشي 2 على بيسونس 6 قلت لكم 60 باقي ناس يمكن دونك هذا هو لو موديل دو دي الناس يكون واضح ومفهوم. ندوز معكم دابا لا دوزيام كيستيون. في لا دوزيام كيستيون قالوا لنا ديتيرميني جيوميتريكمون ولا غرافيكمون لونسومبل دي بوين ان دافيكس زد دي بلان كومبلكس تيل كو. نبداو بتيتا. دابا شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا ديتيرميني لونسومبل تاع لي بوين ان دافيكس زد تيل كو داك زد كيفيريفي بثيتا. غنمشي لهاد لي بوين لي لافيكس تاعهم كيفيريفي هاد لا بروبريتي هاديك لونسومبل غنسميها لونسومبل كرونطا. دونك اون بوز غادي نوضع لونسومبل شنو هي لونسومبل تاع لي بوين ام دافيكس زد دو بلان بي تيل كو هاد لافيكس زد هاد زد هذا كيفيريفي لا بروبريتي بتيتا اللي هي لو موديل دو 1 بلس اي زد يتيكال شنو؟ يتيكال زد موان 2 يتيكال لو موديل تاع زد موان 2. دابا هاد هادي شنو سميتها؟ هاد خديت هاد لونسومبل شنو فيها بعدا؟ فيها دي بوين بحيث لافيكس تاع ديك لي بوين كيفيريفي هاد لا بروبريتي. جمعت دوك لي بوين كاملين في واحد لونسومبل سميتها كرونطا. مزيان يلاه تيبو معايا. الوغ دونك واحد البوين من لو بلان دافيكس زد غتكون ابارتي لهاد لونسومبل فوقاش سي سولمون سي الا كان هاد لو زد هذا كيفيريفي هاد لا بروبريتي 1 بلس اي زد لو موديل تاع هادشي يتيكال لو موديل تاع زد موان 2. مزيان. دابا هاد لو موديل هذا راه مزيان. هاد لو موديل هذا غنحاول نكتبو على شكل لو موديل تاع زد موان شي حاجه. فهمتوني شنو قلت لكم؟ هاد لو موديل هذا خصني نكتبو على هاد الشكل هذا زد موان شي حاجه ومن بعد غتعرفوا علاش بالضبط هاد الكتاب هذا. دابا اول حاجه خصني نحيد ديك اي هاد الاي اللي كاينه خصني نحيدها. دونك اش غندير؟ غادي نمشي نفاكتوريزي بها. غادي نفاكتوريزي باي. دونك شحال بقى لنا؟ هاد لا سون كومي تطيح فيها. دونك نقدر نبدا بهادي غتعطينا هي زد بلس 1 سور اي. هنا عندي البرودوي ياك. دوك غادي نفرق دابريش من بروبريتي. لا بروبريتي 3 لو موديل تاع زد فوا زد بريم يتيكال لو موديل تاع زد فوا لو موديل تاع زد بريم. دوك عطينا هي لو موديل دو اي فوا لو موديل تاع زد بلس 1 سور اي. نديفلوبي الكالكول بشويه. هنا شنو هو لو موديل تاع اي؟ هو الراسين كاري تاع لا بارتي غيال. شنو هي لا بارتي غيال؟ لا بارتي غيال تاع اي راه هي 0. وشنو هي لا بارتي ايماجيني راه هي 1. كيعطينا الراسين دو 1 اللي هي 1. دونك راه لو موديل تاع اي هو 1. دونك شحال يبقى لنا؟ 1 فوا شي حاجه هي ديك الحاجه. مزيان. غنمشي لهذا 1 سور اي. دابا خصني نحيد ديك اي من الدينوميناتور. في هاد العلامه هذه خصني نلقى لا فورم الجبريك. شنو غندير؟ شوفوا شنو غندير هنا. غنمشي هنا نضرب هنا في اي وهنا غنضرب في اي غتعطينا اي او كار. ضربت الفوق في اي وقسمت على اي. مزيان. شنو هي اي او كاري؟ راه هي موان زد. دوك غتعطينا موان اي. دونك هاد 1 سور اي راه هي موان اي. دوك غتعطينا زد موان اي.
نتمنى هادشي يكون مفهوم واضح. دابا اش غندير ملي كتبت على جيد؟ اش غندير؟ غنمشي لهاد لافيكس هذا، لهداك لو نومبر كومبلكس، غادي نسمي ليماج تاعو اون بوز. عاوتاني غادي نوضع ليماج تاع اي. ردوا البال، شوف هاد المو هادي، دونك الا ما كانتش عندك المو راه خصك تفاكتوريزي بالمو. دابا غناخد الاي، غناخد ليماج تاعها وغنسميها ا، وغنمشي لهاد دو وغناخد ليماج تاعها وغنسميها بي. نكمل على هاد ليكيفالونس هادي. دوك اش كتعني هادي؟ راه هي هادي، شوفوا معايا اشنو هو ليماج تاع زد؟ راه هو ام، وشنو هي ليماج تاع اي؟ سميتها ا. دوك شنو هي هادي بعدا؟ شنو هي هاد لو موديل هذا؟ شنو كيمثل؟ شوفوا معايا هنا اشنو كيمثل لو موديل بي مو ا؟ هي لا ديستونس ا بي، لا ديستونس ا بي. وماشي مشكل تقدر دير بي ا، حيت لا ديستونس ا بي راه هي بي ا. دوك اش غتعطيني هادي؟ غتعطيني لا ديستونس ا ام كتساوي لا ديستونس هادي. اش غتعطينا؟ غادي تعطينا بي ام. مزيان. دوك اش كتعني هادي؟ اشنو هما لي بوين اللي كيبعدوا على ا و بي بميم ديستونس؟ راه فايت درنا هادشي في هاد لابليكاسيون هادي راه بحال هاد البي هادي، بحال هاد الحاله اللي عندي هنايا. دوك اش كتعني هادي؟ اشنو هما لي ديستونس اللي كيبعد، اشنو هما لي بوين اللي كيبعدوا على ا و بي بميم ديستونس؟ وهما لي بوين اللي كاينين في الميدياتريس تاع السيغمون ا بي. دوك اش كتعني هادي؟ نكمل هنا. اش كتعني هادي؟ كتعني بان البوين ام appartient اشنو؟ à le médiatrice du segment AP. Donc شنو هي هاد لونسومبل A؟ دونك نكتب هنايا دونك l'ensemble des points اللي كيفيريفيو لا بروبريتي بتيتا راه سميتها غرونتا. دونك لونسومبل A شنو هي A؟ اي لو ميدياتريس هو الوسيط تاع القطعه ا بي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. ندوز معكم دابا البتيت بي. غادي نمشي بنفس الطريقه، غنمشي لدوك نجمع دوك لي بوين علاش كنبحث هذيك لونسومبل تاع لي بوين غنسميها، حيت هنا عندي بتيت بي الكا بتيت بي غنسميها هذيك لونسومبل نسميها غروند بي. دونك اون بوز غادي نوضع غرون بي. اش غنجمع فيها؟ هما هو لونسومبل تاع لي بوين دافيكس زاد من لو بلان تيلكو اشنو؟ تيلكو هاد لافيكس هذا زاد كيفيريفي لا بروبريتي بتيت بي اللي هي لو موديل تاع زاد لا سميتو لو كونجوغي تاع زاد بلس 1 موان 1 سور ولا 1 دومي اي كيساوي شحال؟ كيساوي 2. مزيان. دونك الور دابا غناخد واحد البوين دافيكس زاد كتنتمي لهاد لونسومبل غرون بي. سي سولمون سي فوقاش واحد البوين غتكون كتنتمي لهاد بي. الا كان لافيكس تاعها كيفيريفي هادشي ما اخرش كيعني بان لو موديل تاع لو كونجوغي تاع زاد بلس 1 موان 1 دومي اي اتيكال 2. لا اسمحوا لي فيكم مكاينش هادشي. دابا شنو خصني ندير عاوتاني؟ خصني عاوتاني هاد لو موديل هذا خصني نكتبو على شكل زاد موان شي حاجه، زاد موان شي حاجه. خصني نوصل لهادي. اول حاجه بعدا الا رديت في بالنا هنا عندي زاد، وهنا شنو عندي لو كونجوغي تاع زاد. دوك داك لو كونجوغي خصني نطيرو. يلا شوف معايا شنو غندير. بلس اشنا هو لو نومبر اللي غندير ليه لو كونجوغي وغنلقى هذا لو نومبر هذا
شنو هو لو نومبر كومبلكس اللي غندير ليه لو كونجوغي وغنلقى هذا هو شنو؟ هو 1 بلس 1 دومي اي ايكال 2. فيريفيو معايا لو كونجوغي تاع هذا راه هو هذا. مزيان عندي لو كونجوغي بلس لو كونجوغي. غنمشي لهاد لا بروبريتي غنمشي نرجع لي بروبريتي تاع لو كونجوغي. شوفوا معايا هاد لا بروبريتي اش تقول لي بان لو كونجوغي تاع زد بلس لو كونجوغي تاع زد بريم نقدر ندير كونجوغي واحد. دونك غندير كونجوغي واحد هنايا وغندير هنا زد بلس هادشي. نتمناش يكونوا مفهوم واضح. شوف عاوتاني هاد لا بروبريتي هادي شنو كتقول لي هادي بوحدها. شوفوا فيها مزيان. عندي لو موديل تاع زد كيساوي لو موديل تاع زد بار. اسمحوا لي عفاكم. دوكا شنو كتقول لي هاد لا بروبريتي هادي بان الا عندك لو كونجوغي تقدر تحيدو. علاش؟ لان لو موديل تاع واحد الكومبلكس لو كونجوغي تاعو. شوف شنو درنا من هذا. حيدنا داك لو كونجوغي ياك. دوك غندير هنا لو موديل اش غيبقى لي انا غتبقى لي زد بلس. ولكن راه ماشي ديما عندك الحق تحيد لو كونجوغي. راه غير الا كان عندك لو موديل. عندكم شي واحد واش قلت لي انا راه هادي راه ماشي ديما صحيحه. هادي راه صحيحه ما عدا الا كان زاد بارتي الار مزيان. ولكن في لو موديل تقدر تحيدها ديما صحيحه. مزيان. دونك الا رديتي البال هادشي كامل الله حيدنا داك الله حيدنا ديك زاد بار حيدناها ما بقاتش ولات زاد. دابا شنو خصني ندير؟ خصني نفاكتوريزي بالموا باش تبان ليا شنو هي هادشي. خصني نفاكتوريزي بالموا. دونك غندير زاد وغادي نفاكتوريزي بالموا. دونك ملي غنفاكتوري مش عاد تبقى لنا موان 1 sur 2 اي هادشي كامل لو موديل تاعي كالا 2. مزيان. دابا غنمشي لهاد لو نومبر كومبلكس هادي غنسمي ليماج تاعو اون بوز. نسميها في المثال ا. شنو هي ا؟ هي ليماج تاع لو نومبر كومبلكس اللي هو ولكن من بعد ما تفاكتوريزي بالمعافاك. دونك نكمل على هادشي. دوكا شنو كتمثل هادي هي لا ديستونس ا ام. شحال كتساوي 2. دوكا اشنو هما لي بوين حيت شنو هي باش جمعنا فيها لونسومبل تاع لي بوين. اشنو هو لونسومبل تاع لي بوين ان اللي كيبعدوا على ا بواحد ديستونس اللي هي مفيكسيه في 2. ما كيهمنيش هنا 2 شنو 2 كيلومتر. المهم هي 2 ما كتهمنيش الوحده. اشنو هما لي بوين اللي كيبعدوا على ا بميم ديستونس اللي هي 2. الا فهمتوا معايا هاد البتيطه اللي درنا في لا فيديو اللي فات راه غادي تفهموا عاوتاني حيت بحالها. غير هنا يعني شويه عطاونا زاد بار هذاك الشيء خصنا نتعلموا كيفاش نحيدو. دونك دابا شنو درت؟ راه بحال رجعت للبتيطه. دونك شنو هما هاد لونسيبل بوين الا عقلتوا معايا ولا الا خدمتوا شويه عقلكم. اشنو هما لي بوين اللي كيبعدوا؟ دابا غناخذ هذه هي 2. شنو هما لي بوين؟ كاينين بزاف. ملي غنجمعش غنلقى سيركل. السيركل شنو هو السونتر تاعو؟ هو ا. وشنو هو لو غايون تاع حيت ديما ملي تقول السيركل خصك جوج تاع لي كاركتيرستيك. خصك السونتر وخصك شنو؟ خصك الرايون. دونك هذه شنو هي؟ شنو هما لي بوين؟ هو شنو؟ اش كتعني هذه؟ كتعني بان ام ابارتي للسيركل. هاد السي هذيك كنقصد بها السيركل دو السونتر ا اي دو غايون 2. دونك شنو هي بي؟ شنو كتساوي بي؟ هذيك لونسومبل بي لقيناها هي السيركل دو السونتر ا اي دو غايون 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دابا هاد السي هادي مجموع فيها هادي خصنا نحيدو هنا خصنا نحيدو ديك الاي. دونك غنابليكيو داكشي اللي ابليكينا في بتيتا وخصنا نحيدو لو كونجوغي. دونك خصنا نابليكي هادشي اللي درت هنا. دونك غندير معكم السي ودي لا دي حيت لا فيديو غتكون طويله شويه. الا فهمتي معايا داكشي اللي درت في ا و بي راه غتفهم معايا شنو غندير في السي وغتخرج بوحدك ديك الدي. دونك نحاول ندير معكم الدي السي ودي حاولوا خدموها بوحدكم.
بنفس الطريقه غادي غنوضع ديك لونسومبل تاع لي بوين اللي كيفيريفيو لا بروبريتي بتيت سي، غادي نسميها سي. شنو غنحط فيها؟ هما لونسومبل دي بوين دافيكس زاد من لو بلان تيل كو هاد لافيكس زاد كيفيريفي لا بروبريتي هادي لا كونجوغي تاع زاد بلس 6 بلس 2 زي. نظركم واش غتعطينا هادي؟ واش غتعطينا؟ في الغالب راه كنلقاو جوج حوايج نتوما بالنسبه للبي سي ولي سي في تي. في الغالب ملي كيقول لك ديتيرميني هاد لونسومبل تاع لي بوين، ملي كيعطيك هنا لو موديل، الا عطاك لو موديل كيساوي لو موديل في الغالب ماشي ديما، خصك تحرك شويه دماغك، في الغالب غادي تكون ميدياتريس تاع ديك السيغمون اللي غتلقى من بعد، غادي تسمي دوك هادشي اللي غيخرج لك هنايا بحال كيما درت انا. داكشي اللي غيخرج لك هنا وهنا من بعد ما تفاكتوريزي بالموا غتاخذ تسميهم او بي ولا سي و دي ولا سمي اللي عجبك. في الغالب غتلقى ملي كيكون عندك لو موديل كيساوي لو موديل، في الغالب كيكون عندك لا هذيك لونسومبل اللي كتقلب كتكون هي لو ميدياتريس تاع على حسب شنو سميتي انت هادشي. وإلا عندك لو موديل كيساوي لو نومبر دوك في الغالب كتكون سيركل. غير الداخل خص يكون، خصك في الاخر تلقى زاد موان شي حاجه. باش غندير دابا نكمل هادشي تيلكو شنو قال شنو في نظركم دابا. باش غنلقى عندي لو موديل كيساوي لو موديل وكاينه زاد هنا وكاينه زاد هنا، واش غيكون؟ في الغالب غادي نلقاو نشوفوا واش غنلقاو ميدياتريس ولا لا. ماشي دونك واحد البوين، خديت واحد البوين كيلكونك غتكون ابارتي لونسومبل سي فوقاش سي سولمون سي. الا كان هاد لافيكس زاد كيفيريفي هاد لا بروبريتي، هادي هي دابا هاد لونسومبل سي هاد لا بروبريتي عندها واحد السميه كنسميوها لا بروبريتي كاركتيرستيك تاع لي زيليمون دو لونسومبل سي. هي هادي اللي كنديرو من بعد تيلكو ولا ساشونك ولا تعجبك. دوك خصني نطير هاد لو كونجوغي ياك، دوك خصني نرجع كلشي لو كونجوغي. دوك شوف معايا شنو غندير، شنو هو لو نومبر اللي غندير ليه لو كونجوغي وغنلقى هذا كامل هو شحال؟ هو 6 موان 12. هنا شنو خصني ندير؟ خصني تبقى ليا هنا، خص تبقى ليا زاد، دوك خصني نفاكتوريزي بإي. مزيان دوك شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا زاد موان 2 سور إي، وهنا راه كاينه اصلا دوك غندير بلس 4. دوك هادي غتعطينا عندي لو كونجوغي بلس لو كونجوغي، عندنا الحق ندير لو كونجوغي تاع كلشي. الا فهمتي معايا هادي غنطبق فيها داكشي اللي كندير في بتيت بي، وهادشي كنطبق داكشي اللي درت في بتيتا. من اخر دابا بحال غير راه غير تجمعوا لي دقه واحده هنا وهنا. قلنا لكم ملي يكون عندي لو موديل عندك لو كونجوغي تقدر تحيدو. هادشي دابري هاد لا بروبريتي راه هي اللي مسيليكسيوني تمايا. هاديك لا بروبريتي اش تقول ليا؟ لو موديل تاع شي حاجه راه كيساوي لو موديل تاع لو كونجوغي تاع ديك الحاجه. شنو هو لو موديل تاعي؟ هو 1. دوك نقدر نحيدو، غتبقى لنا هنا زاد. تبعوا معايا فوقهم هنا عندي ديك موان 12. الا بغيت نحيد ديك الاي من الدينوميتر غنضرب هنا في اي وهنا في اي، دوك غتعطينا موان 12 وملي غنضرب هنا في اي غتعطينا اي او كاري. هاد اي او كاري راه هي موان زا، ومع هاد المو غتولي بلس بلس، دوك غتعطينا هنا بلس 2 بلس 4. شنو خصني قلت لكم؟ باش تسمي ليماج خصك تكون عندك هنا الموان، حيت لا ديستونس فيها، شوفوا لا ديستونس شنو فيها، شوفوا شنو كاين بين هاد لافيكس وبين هاد لافيكس. شنو كاين؟ كاين الموان لداخل، دونك ضروري خصك تبان لك ديك المو. دونك غنمشي نفاكتوريزي بالمو، تعطينا هنا موان 6 بلس 12. هنا بنفس الطريقه غادي نحاول نعمل بالموا. دونك تعطينا موان 2 موان 4. مزيان. شنو غندير دابا؟ غنمشي لهاد لافيكس غنسمي ليماج تاعو، وغنمشي لهاد لافيكس وغنسمي ليماج تاعو.
ونبوز ليماج تاع هذا نسميها ا، ماشي بالضروره من طبيعه الحال تسمي ا، سمي اللي عجبك، عطا الله الحروف. عافاكم غير باش تسمينا من بعد ما تفاكتوريزي بالموا. نكمل على هاد السي سولمونسي شنو غنلقى دابا انايا. دابا شنو كيمثل هاد لو موديل؟ راه هي لا ديستونس ا ام ياك، وهذا شنو كتمثل؟ كتمثل لا ديستونس ا بي ام، حيت هذا خديت ليماج تاعو هي بي ام. علاش هنا ما سميتش ام؟ لان اصلا عندي هنا ليماج تاع زد هي ام، درت هنا بي ام. دابا شنو هما لي بوين اللي كيبعدوا على او بي ميم ديسونس؟ قلنا هما لي بوين اللي كاينين في لو ميدياتريس. دونك شنو هي لونسومبل سي اي لو ميدياتريس تاعش من سيغمون ا بي. الا انت سميتي هادشي سي دي غتعطيك سيغمون سي دي. مزيان. بالنسبه نعطيكم وليدي بالنسبه لدي، هنا غادي تمشي تفاكتوريزي بالموا، مزيان، وهنا غادي تفاكتوريزي ب 1 سور اي، وغتلقى عاوتاني لو موديل تاع 1 سور اي راه يعطيك هو 1. دونك ندوز معكم لابليكاسيون 3. دونك عطاونا تما سوا واحد ليليمون زاد كومبلكس ابارتي لا شنو السي صوف ولا بريفي خص يكون ديفيرون دو موان ان دومي اي. مزيان. عطاونا كروند زاد كتساوي بتيت زاد بلس دو زي على دو بتيت زاد بلس. شنو قالوا لنا مونطري ليكيفالون سويفون. دونك اش غندير هنا؟ غادي نمشي نبدا من هادي. دونك اون لو موديل تاع زاد كبيره كتساوي 1 سي يسمونس. اش غندير؟ غادي نمشي نعوض ديك زاد كبيره بداكشي اللي كتساوي زاد صغيره بلس 2 زي على 2 زاد صغيره بلس اي. فهمتوا علاش عطاونا زاد بريفي؟ علاش عطاونا زاد ديفيرون دو هادشي؟ باش يكون، حيت الا كان زاد يقال هادشي غتخرج لك هنا زيرو في الدينوميناتور. باش يكون هادشي بيان ديفيني خص الدينوميناتور يكون ديفيرون دو زيرو، بمعنى اخر خص يكون زاد ديفيرون دو موان ان دومي اي. داكشي علاش عطانا هادشي باش ما تخرجش لنا زيرو في الدينوميناتور. دوك من هنا انا ما درت والو. ها باش فهم بعدا ثاني اللي باقي ما فهمش كاع لا كيسيون بعدا. قالوا لنا مونطريو هاد ليكيفالونس. ديما ملي يقول لك مونطري بي سي سومون سي ولا تي كيفوا كيو، حاول ننطلق من هادي وحاول توصل لهادي بلي زيكيفالونس سكسيسيف، ولا حاول تنطلق من كيو وتبقى غادي بلي زيكيفالونس سكسيسيف حتى توصل لبي. وإلا ما عندكش الحق تمشي بلي زيكيفالونس، اش غدير؟ حاول تمونطري بان بي امبليك كيو، وحاول تمونطري عاوتاني اي، خصك تمونطري عاوتاني بان كيو امبليك بي. هادشي الا بغيتي تمشي بلي زامبليكاسيون. هنايا غنحاول نمشي بلي زيكيفالونس سكسيسيف وتنكملوا ان شاء الله. يلا سبم. هنا شنو عندي؟ هنايا عندي لو موديل تاع زاد على زاد بريم، عندي لو موديل تاع شي حاجه على شي حاجه اخرى. غادي نمشي نطبق اش من بروبريتي هادي، سمحوا لي معكم هادي، سمحوا لي مخربقه في السيليكسيون. المهم عندي لو موديل تاع ان كومبلكس على كومبلكس اخر. شنو عندك الحق تفرق لو موديل. دوك عطيتينا لو موديل تاع زد بلس 2 زي على لو موديل تاع 2 زد بلس تيغال 1. ورد عافاك البال، هنا راه عندك زاد كبيره وعندك زاد صغيره. دونك رد البال شنو كتكتب؟ ماشي مرات تكتب زاد صغيره مرات تعوضها بزاد كبيره تخربق تمايا، غادي تخربق لهذاك اللي كيصح لك. مزيان. دونك هادشي غيمشي لهنا. دوك عطينا لو موديل تاع زد بلس 2 زي ايكال هادشي غيمشي لهنا، شي حاجه فوا راه هي ديك الحاجه. من اخرى عطيتنا لو موديل تاع موان تاع 2 زد بلس. مزيان. دابا غتوصل لهاد لو موديل ما غاديش تعرف هاد لو موديل من بعد. دابا شحال كيساوي هاد لو موديل تاع هاد لو نومبر كومبلكس اللي هو زد بلس 2 زي، شحال كيساوي هذا؟ غتوصل هنا وتحبس. عندك هنا دو ميثود. غنشرح لكم الميثود الثانيه غير بالزربه، وعاد غندير معكم هنا ميثود اخرى. تقدر هنايا تمشي تعوض زاد تعوضو ب اكس بلس اي اكغيك،
وغتلقى هنا لا فورم الجبريك. حاول تعمل باي، حاول تلقى هنا لا فورم الجبريك، وحاول هنا تلقى لا فورم الجبريك. وملي غتلقى لا فورم الجبريك شنو هو لو موديل تاع لا فورم الجبريك؟ هي الراسين كاري تاع لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير. هادشي اللي غتابليكينا تعاود ابليكينا. شنو غندير معكم من هنا؟ معنى اخر هنايا كاين اللي غادي يستعمل هاد لا ديفينيسيون، كاين اللي غيستعمل هاد الاولانيه اللي هي لو موديل تاع زد ايتيكال الراسين كاري تاع زد فوا لو كونجوغي تاع زد. ما غاديش نمشي حيت باش تستعمل هادي خصك تلقى لا فورم الجبريك، وباش تلقى لا فورم الجبريك خصك تعوض بزاد بلا فورم الجبريك تاعها. مزيان. دابا انا ما غنستعملش لا فورم الجبريك، غادي نستعمل معكم هادي بلا ما نستعمل لا فورم الجبريك. دونك اشنو هو لو موديل تاع شي حاجه؟ هاد ليكاليتي الاولانيه هادي لو موديل تاع شي نومبر كومبلكس شنو كيساوي؟ كيساوي الراسين كاري تاع داك لو كومبلكس فوا لو كونجوغي تاعو. دونك غندير هنا سي سومون سي، علاش كحازيت لهاد الجي باش يبقى ليا فين نكتب. شنو كيساوي؟ هي الراسين كاري تاع داك الكومبلكس. دابا الكومبلكس اللي كندوي هو هذا كامل. شنو هو لو موديل تاع هادشي علاش دورت؟ هو الراسين كاري تاع هو النيت فوا لو كونجوغي تاعو. هادشي اللي درتنا غنمشي نابليكيه عاوتاني. ما عرفت واش فهمتي شنو درت من هنا لهنا ولا لا. نعاود. عندك لو موديل تاع شي كومبلكس ا شنو كيساوي؟ هو الراسين كاري تاع داك لا فوا لو كونجوغي تاعو. هادشي اللي درت غنمشي نابليكي عاوتاني هنا. دونك لو موديل تاع هاد لو كومبلكس كامل ايتيكال شنو؟ ايتيكال داك الراسين كاري تاع داك العدد فوا لو كونجوغي تاعو. مزيان. شنو عندي دابا انا؟ عندي الراسين كاري كيساوي الراسين كاري. غنرفع هنا او كاري وغنرفع هنا او كاري، غيطير الراسين كاري هنا وغيمشي الراسين كاري هنا. اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا هادشي. دوك تعطينا زد بلس دو زي. وشوفوا معايا لو كونجوغي راه كيتفرق في البلس. لو كونجوغي قلنا راه كيتفرق في البلس. هنا لو كونجوغي تاع البلس كيساوي شنو؟ عندك الحق تفرق لو كونجوغي دابخي هاد لا بروبوزيسيون الاولانيه. دوك غنمشي نطبق هادي. دوك عطاتينا لو كونجوغي تاع زد، وشنو هو لو كونجوغي تاع دو زي؟ راه هي موان دو زي. هنا الراسين كاري راه مشى، راه قلت لكم غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. دوك اش تبقى ليا؟ تبقى ليا هنا دو زد بلس اي. هنا هاد لو كونجوغي يتفرق، غتعطينا غنفرق لو كونجوغي. تعطينا لو كونجوغي تاع دو زد بلس لو كونجوغي تاع اي. لو كونجوغي تاع دو زد ها هو، وشنو هو بلس لو كونجوغي تاع اي. شنو هو لو كونجوغي تاع اي؟ راه هو موان اي. لا خصني واحد المو هنا. دونك لو كونجوغي تاع اي راه هو ايتيكال موان اي. مزيان. شنو غندير دابا؟ نحاول نديفلوبي هنا. دوك تعطينا زد فوا زد بار، ها هي عطاتينا موان حيت زاد تعطينا موان نسبق اي عطاتينا دو زد. مزيان. عطاتينا عاوتاني هادي بلس غنسبق اي وعطاتينا دو زد بار، وهنا الموان مع الموان عطاتينا البلس. واخا نمشي نشوف دو مع دو، ها هي كاط. البلس مع الموان عطاتينا الموان، ولكن ما تنساوش راه عطاتينا اي فوا اي، عطاتينا اي او كاري اللي هي موان زا. عطاتينا موان بلس 4. علاش؟ لان دو زي فوا موان دو زي، دو مع دو عطاتينا 4، والموان البلس مع الموان عطاتينا موان، ولكن ديك اي مع اي غتعطينا اي او كاري. اي او كاري هي موان زا، ومع الموان عطاتينا بلس 4. مزيان. شوفوا معايا واحد القضيه هنا. هاد دو هاد لو كونجوغي كامل شنو كيساوي؟ راه هي دو لو كونجوغي تاع زد. شنو استعملت هنا؟ استعملت هاد بوغ توت لامدا ابارتي ال ار. دابا عندي لامدا تما هي دو، دونك لو كونجوغي تاع لامدا فوا زد ايكال لامدا لو كونجوغي تاع زد. مزيان. دونك دو مع دو عطاتينا 4 زد بار، عطاتينا موان اي
دو زد عطاتينا عاوتاني بلوس اي دو زد بار، وهنا البلوس مع الموان عطاتينا موان، ولكن اي مع اي عطاتينا اي او كاري اللي هي موان زان، ومع ديك الموان الاولانيه هي بلوس ان. مزيان. دونك اول حاجه هاد لو نومبر كاين هنا وكاين هنا، غنختزل بيه. هذا عاوتاني كاين هنا وكاين هنا، غيمشي حيت هنا نفس العدد حيت غير كاين هنا وكاين هنا، جيبوا لهاد الجهه غتعطيك العدد موان نفسه اللي هي زيرو. مزيان. اشنو غندير؟ غنخلي زيرو هنا وغندي كلشي لهاد الجهه، ودوكا تعطينا هنا 4 زاد موان زاد بار، ملي غندير لهاد الشيء غتولي موان 4 موان وحده غتعطينا 3، تعطينا 3 زاد بار. غير بشويه. هنا عندي هادشي، شحال عندي من هاد العدد هذا؟ عندي 4 وهنا عندي وحده، ولكن ملي غندير للجهه تولي موان، غتولي 4 هادشي موان زان هادشي، عطاتينا 4 موان زان، حيت هنا عندي 4 من ديك الحاجه، 4 ناقص وحده هي 3 من ديك الحاجه. مزيان. وهذا واخا اشنو عندي هنا؟ عندي هنا 4 وعندي هنا 1، هاد الان جيبها لهاد الجي شحال غتولي؟ غتولي 4 موان زان اللي هي 3، دوك نخلي هنا 3. مزيان. هاد 3 غادي نسامبليفي بها، دوك غيبقى لنا هاد العدد، ملي غنسيب شحال يبقى لنا؟ غتبقى لنا 1، ولا غندير واحد الطريقه، غندير زاد فوا زاد شنو كتساوي؟ كتساوي 3 على 3 اللي هي 1. مزيان. دابا انا شنو خصني نلقى؟ شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ قالوا لنا مونطري بان لو موديول تاع زد صغيره، لو موديول تاع زد صغيره خصنا نوصل لهذا، ولكن شنو هو لو موديول تاع زد صغيره؟ راه هو الراسين تاع زد بار، خصني نلقاه كيساوي 1. دوكا شنو غندير باش نلقى هادي؟ غنرفع هنا ندير هنا الراسين كاري وهنا الراسين كاري. وشنو هو الراسين كاري دو 1؟ راه هو 1. وشنو هو هذا؟ راه هو لو موديول تاع زد. مزيان. ونتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. كما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو، في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا سيزيام بارتي اللي هي لا فورم تريغونومتريك دو نومبر كومبلكس، وغادي نشوف معكم هادشي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.